لك خل اسولف لك تعال. اخ وينك خل اسولف لك تعال. براس دانش قد داق حكاياتنا، احنا عشرتنا مثل خبزه ويتيم، يعني بس الله اللي يطب بيناتنا. ايش صار ليش تروح معقولة محال؟ ايش صار ليش تروح معقولة محال؟ وما اصدق تختلف نياتنا. ذن طاحن ذن طاحن ذن راحن ذن هيج، خلي نحسب عدل حسراتنا. واقفة بنص عيني ذيك الذكريات، واقفة بنص عيني ذيك الذكريات، وجد مواقف يم اثر خطواتنا. احنا واحد كل ما صار لها سنين، احنا واحد كل ما صار لها سنين، منين طلعت كلمة اثنيناتنا؟ منين طلعت كلمة اثنيناتنا؟ يا ابو خادمكم شاعر الاحزان.